بزاف اسئلة يجوني: شكون هي غاتو ميليسا؟ شكون هي زوجة هاني؟ شكون هو هاني فضيل؟ اليوم جيت نوضح لكم ونقول لكم باللي هي نفس الانسان. عمري 36 سنه، ام لولد وثلاث بنات. اسم تاعي استوحيته من الزوج تاعي اللي هو سندي ودعمي في هذه الحياة، وهو اللي السبب في النجاح تاعي والتألق، والحمد لله. ما تنساوش ديروا like و share و subscribe. بدايتي كانت في 2015. فيس تاعي كان اسمه ديدا بيبا. كنت نصور ونبارطاجي الحلوة تاعي، الماكلة تاعي اللي كنت نديرها، والناس دومونداو مني انه نحل لهم صفحة ونبارطاجي معاهم les recettes تاعي. وكما كان الحال، كان عندنا groupe اسمه اشهى الوصفات مع توب شيف. كانوا بزاف les admins معايا فيه، نوجه لهم التحيه. عاونتني ساهو اني حلينا صفحة وليت نبارطاجي فيها les recettes تاوعي. جوزت معاهم ايام بزاف حلوه، وكانت من بين les admins اللي كانوا معنا تحية الجزائر، اللي اليوم تعرفوها باسم سميرة ديزاد، اللي نوجه لها التحية لانه ثان عندها الفضل الكبير. كانت في هذاك الوقت تقول لي toujours: هيا نحلو chaîne يوتيوب، ارواحي نحلو chaîne يوتيوب. انا كنت toujours نحشم، ما كنت تعرفوا كل وحده والظروف تاعها، ما كانش عندي القدره. هي الله يبارك عليها فتحتها، وعاودنا تواصلنا مع بعض بعد مده. من بعد زادت عاودت شجعتني وتكوراجيت بها ورات لي les astuces كيفاش نقدر ندير، وفتحت chaîne يوتيوب تاعي. الحمد لله، كيما راكم تشوفوا فتحتها في 4 جونفي 2020. donc بسبب مشكل السكن اللي نعانيو منه كان كامل كجزائريين، كنت شوية من داك ندير retard باش نحط les recettes تاوعي وما كنتش مواظبه معاها. ولكن بطلب من المتتبعيات الوفيات اللي كانوا كل مرة يجربوا الوصفات تاوعي وينجحوا فيهم، عاودوا دومونداو مني اني نعاود نولي، ورجعت وعاودت بقيت نحط لهم les recettes. في نفس الوقت كنت نخدم les gâteaux، les commandes، وديت الدبلوم تاعي في فيفري 2020 من غرفة الصناعة والحرف بالجزائر العاصمة، وكنت نخدم les commandes تاعي والحمد لله. تتميز القناة تاعي عن غيرها أن وصفاتي سهلة وبسيطة، المكونات تاعها موجودة في كل بيت وناجحة من أول تجربة، وهذا بشهادة المتتابعات اللي كل مرة يطبقوا ويشاركوني تطبيقاتهم. أهم الفيديوهات اللي لقاو استحسان المتتابعات هما كاين بزاف، مثلا الصابلي، العرايش، الطلية، المقروط، الحلويات الاقتصادية، وخاصة في زمان الكوفيد درت لهم ال mon goûter وال mini roulé، خدموهم لولادهم. واليوم الحمد لله راه عندي محل صغير نخدم فيه طلبيات المناسبات والافراح في الاربعة ولايات البليده. يجوني ليه من كل ولايات وتشوفوا الخدمة تاعنا. درنا فيه معارض، درنا فيه ورشات، الحمد لله استفادوا منه بزاف بنات ودعوا لي بالخير، وشحال من الناس اللي فرحتهم في المناسبات تاعهم، والحمد لله. وما تنساش ديري abonner للقناة تاع ماما و j'aime. كون باللي بلا دعمكم وبلا تشجيعكم ما نقدر ندير والو وما كنتش راح نوصل لهنا. وكل ما امراة تقول انا فاشلة وانا ما نقدرش وانا عجزت وانا ما نقول لك حبيبتي لا لا، حاولي، اسعي، اكيد راح تنجحي وراح تدعي لي بالخير، لانه ما كانش بدايات ما كانتش صعيبه. كل البدايات صعيبه، ولكن كلها كانت حلوة وتوصلك لنتيجة انك تثبتي لنفسك ولغيرك ولاهلك، لزوجك، لاولادك، انك امراة ذات منفعه ولست عالة على المجتمع. هذا واش نقدر نقول لكم. تلاقاو في فيديو جديد واحد اخر ان شاء الله في الايام الجاية. تقبلوا تحياتي، سلام.